السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم إن شاء الله رايحين نكملوا ال partie 2 تاع élimination la récursivité gauche. بعد ما درنا الفيديو الأول، الآن نديرو الفيديو الثاني مع exemple 2. أول حاجة عندنا القانون هذا اللي هضرنا عليه. القانون هذا يا جماعة نطبقوه كي نروحو نديرو élimination la récursivité gauche، d'accord؟ عندنا ال E تعطينا E alpha ou bêta، وال E من بعد واش نديرو؟ الجواب تاعنا يكون ال E تعطينا bêta E prime، وال E prime تعطينا alpha E prime ou epsilon. Donc باش نديرو la récursivité gauche، عطانا العباره هذه. باش نديرو la récursivité gauche لازم تكون T هذه هنا، لازم تكون هنا، d'accord؟ لازم تكون كيما هنا في المثال، ال E عطات لنا E، d'accord؟ لو كان ما تعطيناش ال E نقولوا ما كانش récursivité gauche، d'accord؟ هنا donc في l'exemple هذا كاين récursivité gauche. الان واش نديرو؟ نقارنوا بين العباره هذه والعباره نتاع l'exemple ونخدموا الخدمه تاعنا. Donc ال E عطاتنا E، هنا T عطاتنا T. Donc هنا كاين الفا، وهنا الالفا واش هي؟ هي fois F، fois F هي alpha. Donc هنا عطانا بيتا وهنا عطانا D، donc D هي البيتا. القانون واش عطانا؟ قال لك E تعطينا bêta E prime. Donc واش نديرو؟ نديرو T واش تعطينا؟ قالنا بيتا، تعطينا بيتا. شكون البيتا تاعنا؟ هي D، هي D هي البيتا تاعنا. قال لك نضربوها في E prime. Donc هنا عندنا نضربوها في T prime، نضربوها في T prime، d'accord؟ الان ال T prime واش تعطينا؟ قال لك ال E prime عطات لنا alpha E prime ou epsilon. هنا حنا عندنا ال T prime واش تعطينا؟ T prime قالنا تعطينا الفا، وحنا الالفا اللي هي قدام ال E. وهنا واش عندنا؟ الفا تاعنا هي ال fois F، هي ال fois F هي الالفا تاعنا. فاش نضربوها؟ نضربوها في E prime. Donc هنا نضربوها في T prime، نضربوها في T prime ولا ابسيلون. ولا ابسيلون. نتمنى ان شاء الله تكون طريقه مفهومه. عندنا القانون هذا رايحين نطبقوه على اي عباره، عطانا العباره هذه رايحين نطبقوا عليها القانون، d'accord؟ هنا عندك ال E، هنا عندك T، هنا عندك الالفا، وهنا عندك الالفا هي fois F، fois F. وهنا عندنا le bêta، ال bêta هنا هي D. ونطبقوا القانون هذا، ال bêta E prime، وهنا نديرو alpha E prime ou epsilon. يعني طريقة واضحة جدا، نطبقوا فقط القانون. نتمنى ان شاء الله استفدتوا من هذا الفيديو وشكرا.